السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثاني الإعدادي، دلوقتي إن شاء الله هناخد خلافة عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. تعالوا نشوف من هو عمر ابن الخطاب. عمر بن الخطاب هو عمر بن الخطاب بن نفيل القرشي. اتولد بعد ميلاد الرسول ب13 سنة. حياته قبل إسلامه كان من أشد الناس عداوة للدين الجديد، لدرجة انه هو في احد الايام قرر قتل الرسول صلى الله عليه وسلم عشان يتخلص من الدين ده. وهو رايح غضبان بيدور على الرسول عليه الصلاة والسلام، اصطدم بأحد المرة فسأله، فبيقول له: إلى أين مسرعا هكذا يا ابن الخطاب؟ قال له: لأقتل محمدا لنستريح منه. قال له: أتقتل محمدا وأختك فاطمة وزوجها على دينه؟ فتوجه بسرعة إلى بيت أخته عشان يتأكد من الخبر. لما وصل دق بغضب على الباب، فأخته عرفت إنه هو، فطلبت من جوزها والصحابي الجليل اللي كان بيحفظهم القرآن الكريم الاختباء في الداخل، وهي اللي هتقابله. أما خرجت تفتح الباب، أول ما فتحت الباب سألها: أصبأت يا فاطمة؟ يعني انت تركتي دين الآباء والأجداد وآمنتي بمحمد؟ قالت له: بل قل آمنت بالله. فضربها ضربة شديدة جرحت وجهها وأوقعتها أرضا، وكان معاها الورقة اللي فيها الآيات القرآنية اللي كانوا مفروض يحفظوها. فأخدت بالها إنه شاف الورقة وأخدتها وخباتها، فبيقول لها: هاتيها. قالت له: لا، ده القرآن الكريم ولا يمسه إلا المطهرون، توضأ أولا ثم أعطيها لك. علمته الوضوء وادته الورقة اللي فيها بضع آيات من سورة طه. لما قرأ الآيات وتدبرها في عقله، أدرك إن الكلام ده مش كلام بشر، ده كلام الله سبحانه وتعالى. فسألها: أين محمد الآن؟ فلم ترد عليه خوفا على الرسول صلى الله عليه وسلم من أخيه. فخرج من عندها وأخذ يبحث عن الرسول لحد ما عرف إن هو في دار الأرقم ابن أبي الأرقم، فراح هناك عشان يقابل الرسول عليه الصلاة والسلام. لما خبط على الباب وقالوا: من الطارق؟ قال: أنا عمر بن الخطاب. فوقف حمزة بن عبد المطلب لكي يدافع عن ابن أخيه وعن النبي صلى الله عليه وسلم، وقال له: أنا له يا رسول الله. قال له: اصبر يا عماه لنرى ماذا يريد. ففتح الباب ودخل عمر وطلب من الرسول أن يعرض عليه الإسلام. وأول ما عرض عليه الإسلام وسمع القرآن الكريم، على طول أعلن إسلامه للرسول عليه الصلاة والسلام. ثم سأله: ألسنا على حق؟ فقال له الرسول: بلى. فقال عمر بن الخطاب: إذا لما تخشى قريشا والذي بعثك بالحق لا تخرجن. فخرجوا في صفين، الصف الأول في بدايته حمزة بن عبد المطلب، والصف الثاني عليه عمر بن الخطاب، ودخلوا البيت الحرام وطافوا حواليه، ولم تستطع قريش أن تصبهم بأي أذى كما كانت تفعل من قبل. عشان كده أطلق عليه الفاروق، لأنه فرق بين الحق وبين الباطل. سيدنا عمر بن الخطاب بعد إسلامه ظل بجوار الرسول صلى الله عليه وسلم في مكة حتى أمر أصحابه بالهجرة إلى يثرب بعد بيعة العقبة الثانية. فخرجوا متخفيين من قريش حتى لا تراهم سرا، فرادوا جماعات إلا عمر بن الخطاب. قبل ما يسافر بيوم ذهب إلى قريش عند دار الندوة وأخبرهم إنه مهاجر إلى يثرب في اليوم التالي، ومن أراد أن تفقد أمه أو يتم أولاده أو يرمي زوجته فليلقني خارج مكة. ولم يستطع أحد منهم منعه. شارك مع الرسول عليه الصلاة والسلام في كل غزواته، ظل يجاهد بنفسه وماله في سبيل نشر الدين الجديد. عشان كده أحب الرسول عليه الصلاة والسلام لإيمانه وعلمه وذكائه وفطنته وقوته في الحق.
وقربوا إليه فكان أحد مستشاريه. والرسول قال عنه إن الله سبحانه وتعالى أجرى على لسانه الحق وفي قلبه. لما اتوفى الخليفة أبو بكر الصديق سنة 13 هجرية تولى أبو بكر الصديق. طيب اتولى ازاي؟ أثناء فترة مرض أبو بكر الصديق استشار أصحابه في عمر بن الخطاب فوافقوا عليه جميعا، وبعد وفاة الصديق بايعه الناس على السمع والطاعة، فصعد المنبر وخطب فيهم مبينا لهم الأسس التي سوف يقوم عليها حكم، وهي العدل والزهد والتواضع. العدل كان عمر أعدل الناس، حيث وقف بجوار الفتى المصري الذي جاء يشكو محمد بن عمرو بن العاص حاكم مصر أنه ضربه لما سبقه حينما كانوا يتسابقون معه، فأرسل رضي الله عنه إلى عمرو بن العاص وابنه لكي يحضر إليه، ثم أمر الفتى المصري بأن يضرب محمد بن عمرو بن العاص كما ضربه قصاصا لنفسه. 2. الرحمة. رضي الله عنه كان أرحم الناس، عندما علم بأن هناك طائفة في أقصى المدينة قد أصابهم ضرر كبير أسرع إليهم حاملا على ظهره الدقيق والزيت، ثم نقلهم جنب منه لكي يشرف على رعيتهم. وعندما رأى امرأة عجوز تحمل حملا ثقيلا عليها حمله عنها، وذهب كذلك إلى امرأة عجوز مقعدة ليقضي حاجتها دون أن يره أحد. 3. الزهد والتواضع. كان يمشي بين الناس، بينام في ظل النخيل والأشجار، وبيأكل مما يأكل منه فقراء المسلمين ويلبس مثلهم. فعندما مات كان ثوبه ب80 رقعة، ولم يترك لأولاده درهم ولا دينار. أعمال سيدنا عمر بن الخطاب. أول حاجة إنشاء الدواوين. كلمة الدواوين مفردها ديوان، وهي كلمة فارسية معناها السجل أو الدفتر. طيب هو أنشأ الدواوين ليه؟ لكي يسجل كل إيرادات الدولة الإسلامية في بيت المال، وأيضا المصروفات. طيب الدواوين اللي أنشأها كم ديوان؟ بيت المال، ديوان الجند، ديوان العطاء، ونظام الحسبة. ده أول حاجة. تاني حاجة استخدم التقويم الهجري علشان يأرخ للدولة الإسلامية، واتخذ من بداية هجرة الرسول كبداية للتاريخ الهجري اللي يؤرخ للدولة الإسلامية والمسلمين لحد النهاردة. الحاجة الثالثة إنشاء المدن الجديدة. طب ليه أنشأ المدن الجديدة؟ أمر القادة بإنشاء المدن الجديدة لتكون تجمعا للمسلمين وللجيوش. إيه هي المدن اللي تم إنشاءها في عهد عمر؟ 3: الكوفة، البصرة، والفسطاط اللي أنشأها عمرو بن العاص بعد فتحه لمصر. بعد كده نيجي للفتوحات الإسلامية. سيدنا عمر بن الخطاب بدأ يكمل الفتوحات الإسلامية اللي بدأها أبو بكر الصديق. أول حاجة عملها فتح العراق وبلاد فارس اللي هي إيران حاليا، حيث أرسل سعد بن أبي وقاص على جيشه للفرس في معركة القادسية سنة 15 هجرية، وفي المعركة دي اتقتل رستم قائد الفرس، وتبعهم المسلمون حتى دخلوا مدينة المدائن عاصمة الفرس. بعدها في سنة 21 هجرية انهزم الفرس للمرة الثانية على يد المسلمين في معركة نهاوند بقيادة النعمان ابن مقرن، وبكده انتهت دولتهم تماما. عشان كده بيطلق على معركة نهاوند بفتح الفتوح. يبقى لما يقول لي بما تفسر تسمية موقعة نهاوند فتح الفتوح، اقول له لان فيها اتهزم الفرس المرة الثانية وانتهت دولتهم نهائيا على يد القائد النعمان ابن مقرن بعد معركة نهاوند. زي ما احنا شايفين ادي جيش سعد بن ابي وقاص خرج من المدينة متجه الى القادسية، وهناك اتقابل مع جيش الفرس، وبعد ما هزمهم بعد كده اتجه الى مدينة المدائن عاصمة دولة الفرس،
ودنته وراهم لحد ما خرجهم خارج البلاد. ده بالنسبة لجيش سعد ابن أبي وقاص. نيجي بعد كده فتح بلاد الشام. استكمل عمر بن الخطاب الفتوحات اللي بدأها أبو بكر الصديق في بلاد الشام، حيث استطاع جيوشه تحقيق انتصارات عظيمة على الروم، حيث انتصر خالد بن الوليد على الروم في موقعة اليرموك سنة 15 هجرية، مما اضطر قيصر الروم إلى مغادرة بلاد الشام نهائيا. ثم ولى بعد ذلك عمر بن الخطاب قيادة الجيش لأبي عبيدة بن الجراح بدلا من خالد بن الوليد، حتى لا يفتتن الناس بانتصارات خالد بن الوليد. ثم بعد ذلك تم فتح بيت المقدس سنة 15 هجرية، وتسلمها الأمير المؤمنين عمر بن الخطاب بعد أن كتب لأهلها أمان على أنفسهم وكنائسهم وأموالهم. وده دليل على سماحة الدين الإسلامي وسماحة سيدنا عمر بن الخطاب. ادي موقعة اليرموك. جه خالد بن الوليد بجيشه من بلاد العراق بعد معركة القادسية، والتقى مع الروم في معركة اليرموك، ودنت وراهم لما خرجهم خارج بلاد الشام. بعد كده فتح مصر. ما يقول لي بما تفسر اقترح عمرو بن العاص على عمر بن الخطاب فتح مصر. هنقول ليه؟ اولا هتكون فتح قوة للمسلمين وعونا لهم وتأمين لفتوحات بلاد الشام. طب ليه عمر تردد في بداية الامر فتح مصر؟ بسبب انشغال جيوش المسلمين بمطاردة الفرس والروم، ثم بعد ذلك وافق على الفتح واداله جزء من الجيش. انطلق عمرو بن العاص بالجيش بتاعه من القدس الى العريش، ولما وصلها وفتحها استقبلوا اهلها بالترحاب وساعدوه ضد الروم. ثم تقدم نحو مدينة الفارمة اللي هي بورسعيد حاليا، ودارت بينه وبين الروم معركة كبيرة انتصر فيها وتمكن من السيطرة عليه. بعد كده وصل تقدمه نحو مدينة بلبيس، ودارت بينه وبين الروم معركة كبيرة استسلمت بعدها المدينة، وبقى فيها لمدة شهر ينتظر الامدادات من عمر بن الخطاب، حيث أرسل إليه رسالة يطلب منه إرسال إمدادات له. ثم بعد ذلك تحرك جيشه نحو حصن بابليون، وهناك نجح في فتحه بعد معارك عنيفة بينه وبين الروم. ثم فضل ورا الروم لحد مدينة الاسكندرية اللي هي كانت عاصمة مصر في الوقت ده أثناء الحكم الروماني، ونجح في فتحها، وتم جلاء القوات الرومانية عنها في 21 هجرية 641 ميلادية، وبسقوطها أصبحت مصر ولاية إسلامية. فأعطى عمرو بن العاص لأهلها الأقباط الأمان على أنفسهم وأموالهم وكنائسهم، ولم يكره أي أحد على دخول الدين الإسلامي حتى يتعايش الجميع معا، كل منهم له حقوق وعليه واجبات، وحتى يكون المجتمع متماسك وقوي ويسود الحب والود بين جميع الطوائف. بعد كده استمر عنه عمر يجاهد بماله ونفسه في سبيل نشر الدين الإسلامي داخل وخارج شبه الجزيرة العربية، حتى استشهد سنة 23 هجرية وهو يصلي الفجر بالمسجد على يد رجل غير مسلم هو أبو لؤلؤة المجوسي الذي طعنه أثناء سجوده في الصلاة. بعد أن استمرت خلافته 10 سنوات ونص توفى عمره 63 سنة، وبكده استشهد الخليفة عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. لما اتوفى طلب ان هم يعملوا استشارة مشورة بين الصحابة، في 6 من الصحابة يختاروا منهم واحد خليفة، ويحضر ابنه عبد الله الاختيار، ولكن لا يكون له رأي في الاختيار. وده اللي هنشوفه في توليد سيدنا عثمان ابن عفان رضي الله عنه الخلافة. دي خريطة مصر اهي، فتح مصر. ادي جيش عمرو بن العاص جاء من القدس الى العريش، ومن العريش الى الفرمة، ومن الفرمة الى بلبيس، ثم حصن بابليون، ومنه الى مدينة الاسكندرية، حتى طردوا الرومان نهائيا خارج مصر.
وبكده استولى على مصر كلها وحولها لدولة إسلامية. كده الدرس خلص، واتمنى يكون اتفهم، ولو في اي حاجة لو سمحتوا عرفوني في التعليقات وانا ارد لكم عليها ان شاء الله.